أنت تريد وأنا أريد والله يفعل ما يريد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ربنا بيرضي الأهلي وجماهيره وبيرضي الزمالك وجماهيره. النهاردة سيراميكا بيقدم هدية للأهلي بتعادله مع بيراميدز، وهدية أكثر قيمة لنادي الزمالك على اعتبار نتائج المواجهات المباشرة. حسبة مين عاوز ايه ومين بيتمنى مين والكلام ده كله خلاص، كل ده منتهي، وكلامي فيه دلوقتي هتبقى نافلة قول وهيبقى كلام في الفاضي. الكبير والصغير الوقت عاد يعني بيفهم وبيحسب وعارف ايه المطلوب بالظبط. انت كأهلي مطلوب منك تفوز في المباراة القادمة وتنظر لنتيجة بيراميدز والزمالك. هتتمنى خسارة الزمالك وهتتمنى تعادل بيراميدز، لكن هل قوة بيراميدز تسمح بأنه يتعادل مع قوة سموحة، قصدي تسمح أنه يتعادل مع بيراميدز؟ الله أعلم. هل الزمالك ممكن بسهولة يقبل أن هو يتعادل أو يخسر أمام سيراميكا؟ المباراة هتبقى بالنسبة له حياة أو موت، الله أعلم. ايه الدوافع عند سموحه انه يموت نفسه في الملعب ويجيب التعادل امام بيراميدز؟ ايه الدوافع لسيراميكا انه يموت نفسه ويكسب الزمالك؟ يعني الحسابات خلاص خرجت من ايد الكل، وبقى كل فريق دلوقتي مطلوب منه ان هو يعمل اللي عليه والباقي على ربنا. اذا فاز الاهلي ببطولة الدوري فيبقى تطبيقا لقوله يمهل ولا يهمل بعد ما فعله عديم الضمير محمود وفا في مباراة الأهلي وسيراميكا. وإذ لم يفز الأهلي بالدوري فيبقى حظ الزمالك، إذا كان بقى باجتهاده، إذا كان بوقوف الدنيا كلها جنبه، إذا كان في توجيه، إذا هو في النهاية نادي كبير وله جماهيره ومن حقهم يفرحوا. لكن احنا في النهاية اللي فقدنا النقاط، والنهارده مش هنقول لو، هنقول قدر الله ما شاء فعل، ورب ضارة نافعة، وقد تكون النتيجة النهائية في إجمالها لصالح الأهلي سواء فاز بالدوري أو لا قدر الله ما فازش بالدوري، وده يكون سبب في إصلاح كل شيء. إذا تعرض الأهلي للظلم فقد فقد البطولة قبل كده أكتر من مرة بالظلم وإبراهيم نور الدين وعدم احتسابه هدف الأهلي ضد البنك الأهلي مش بعيد. الله المستعان، ونشوفكم على خير.